الله العزيز المعتزي بعلوم العزيز وكل عزيز بعزة الله يعتزى يا عزيز تعززت بعزتك فمن اعتزى بعزتك فهو عزيز لا ذل بعده ومن اعتزى بدون عزتك فهو ذليل إن الله قوي عزيز. قبل كل شيء أريد أن أنغلم كلمة أو كلمتين بأهمية القرآن. إخوان والأخوات استمعوا قال الله تعالى يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا شكا الرسول إلى ربي عز وجل عدم الاهتمام قومه بالقرآن الكريم ومن جانب الآخر نقوم الآية تشجيعا لنا ولكم كي تزين حياتنا بالقرآن اليومية لا تعبسوا أو تنبوا بدون قراءته وتدبره فيه إرشاد الله تعالى وتوجيهه في جميع عباده الرشدين وطريق مستقيم الذي لا قانون ولا كتابا مقدسا بعده أبدا حتى نقوم الساعة من يترك بزمان قليل سيحصل على السعادة والسرور. قالوا في حديث من قرأ حرفا من كتاب الله فله به الحسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام حرفا ولكن ألف حرفا ولام حرفا وميم حرفا. أيها الإخوان والأخوات كثير من المسلمين لا يستطيع بقراءة القرآن ولا يريد تعلم المتن القرآن لذلك يا إخوان والأخوات نستطيع نتعلم القرآن نتعلم قراءة القرآن جيدا ونتيجة. كفيت هنا كلامي إذا وجهت الخطأ أطلب من صدوركم الألفاظ. انظر ما قال ولا تنظر من قال ولا تنسى إلي ولا تنسى أيضا every night and every day every night and every day never forget to say la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Banam Sani Yani Algina di usia Arya Safika Siti Fitri Aisyah wa usti Zahra Aisyah al-waktu iyakun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulilah ke kuli dunia, kuli tabi'un alaiya, kuli sabri barriya, hiya dil kursaliyya, akbar min maktu akbar, wala'ani amadu bakat, hiya dil kursaliyya, kuli dabiriya, al-waqida, kuli sama, atawana, tahibina al-waqida, ihal-ihal, wasbi al-syahda, الوحدة السما أتاونا تحربين على الوحدة يحريحان والدنيا الشهداء يو أيو يو أيو يو أيو يو أيو يو أيو يو أيو أو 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 يو يو أيو يوم يوم يو أيو يوم يوم يو أيو يو أيو يو أو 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 كل لحظة وكل ثانية كل تعبي ونورية كل صبري مريبية هي دي الفرصة هي أكثر من مكتوب أكثر ومعك أمل وبعد هي دي الفرصة هي والتعبي نابية الابتداء من السماء تاونا رحل من هاي الابتداء
قراءة علت يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Syukran ada minna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. هذا فقط منا